إن الله على كل شيء قدير. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. بسم الله. إخواني أخواتي، هذا الشريط سنرى بحول الله كيف نستحضر جان خاضم العين والحسد، وهو يهودي دخل عن طريق العين، لأن الولد أو الشاب ما شاء الله في الصلاة وما شاء الله في العمل والأدب، وهذا الجني أرسل عن طريق عين الإنس من الحساد واستقر في بطنه وأصاب له أوجاع كثيرة واستعصت على الطب ولن يجد الطب لها حل، لكن العلاج سيكون بإذن الله بأمر الله بالقرآن الكريم. ستشاهدون إن شاء الله كل شيء في هذا الشريط. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إنه من سليمان وإنه بسم الله الرحمن الرحيم. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. ألا تعلوا علي وأتوني مسلمين. اصعد عليك الأمل، لا تخشى شيء. اصعد بإذن الله، اصعد بقوة الله، اصعد بقوة الله. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. إن الله على كل شيء قدير. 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 أينما تكونوا يأتي بكم الله جميعا. اجلس. ما اسمك؟ ما اسمك؟ نعم؟ تكلم بصوت مرتفع. دافيد. اسمك بصوت مرتفع. دافيد. هذا الجن يتكلم تقريبا بصوته الحقيقي. اسمع. بسم الله. ما اسمك؟ دافيد. ما هو دينك؟ يهودي. ما هو دينك؟ يهودي. يهودي. على أي شيء دخلت من هذا البدن؟ حسد. على أي شيء دخلت؟ حسد. حسد. حسد وعين. أي منطقة استقريت في الجسد؟ أي منطقة؟ تكلم ضابط. أي منطقة؟ في أي منطقة؟ في البطن. يقول استقر في البطن ودخلت عن طريق العين والحسد. بسم الله. ضابط. من خلقك؟ من خلقك؟ الله. من خلقك؟ الله. تعلم كان لك جن هو أخوك وأسلم. نعم. اسمه ميكائيل. كان له جن أخوه وأسلم وأصبح اسمه حمزة. حمزة أسلم. لقد داني. نعم. لقد داني للإسلام. نعم. دعاك للإسلام. وماذا ترى في الإسلام؟ ماذا ترى في الإسلام ضافي؟ ما ترى في الإسلام؟ أرى. نعم. يجب أن تقام عليك أيضا الحجة. اسمع ضابي. اسمع. قال الله جل وعلا: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. قل إن هدى الله هو الهدى. ولئن اتبعت أهواءهم بعد الذي جاءك من العلم ما لك من الله من ولي ولا نصير. ولن ترضى عنك اليهود ولا النصارى. لن ترضى عنك اليهود ولا النصارى حتى تتبع ملتهم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. فقط من باب الموعظة، لكن الجن يتأثر بالقرآن لأنه ليس على الإسلام، وإذا أسلم أن يتأثر أبدا. ضابط. سأعطيك آية أخرى كي تعلم أن دين الحق هو الإسلام. قال الله جل وعلا: اسمع. لا أنا لا أريد أن أؤثر عليك أو أريد نية الحرق. بسم الله. اسمع فقط. أريد من باب الموعظة. سبحان الله. الجن حينما أتلو عليه القرآن باب الموعظة يتأثر.
بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. إن الدين عند الله الإسلام. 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 أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ومن يبتغ غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. قال الله جل وعلا ضابط اسمع. قال الله جل وعلا ومن يبتغي غير الإسلام دينا فلن يقبل منه. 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 غدا يوم القيامة، اسمع غدا يوم القيامة حينما يحشر الجن والإنس إلى الله جل وعلا لن تقبل اليهودية ولا النصرانية ولا البوذية ولا أي دين إلا الإسلام. كن مسلما، أنب إلى الله جل وعلا، أنب إلى الله الذي فطرك وخلقك، أنب إلى الله ضابط. أسلم وجهك إلى الله، أسلم وجهك إلى الله. اسمع، هذا الولد أآداك؟ تكلم صوت، تكلم كي يسمعك الكل. هذا الولد أآداك؟ أآداك؟ لا. إذن الله جل وعلا حرم الظلم على نفسه وجعله بيننا محرما وقال لا تظالموا. ترضى لنفسك النار؟ ترضى لنفسك النار؟ ترضى لنفسك العذاب؟ اسمع، لو ذقت القليل من العذاب، القليل من العذاب، فتعلم أنك تجاوزت حدودك. هذا القليل من العذاب. اسمع، تعلم أنك تجاوزت حدودك. اسمع، توب إلى الله، توب إلى الله. سوف أخرج. توب إلى الله. سوف أخرج بتوبة إن شاء الله. أعد الله، أعد الله، قل أعاهد الله. أعاهد الله العظيم، العظيم، رب العرش العظيم، رب العرش العظيم، أن أغادر هذا الجسد، أن أقدر هذا الجسد طاعة لله، طاعة لله، وطاعة لرسول الله، وطاعة رسول الله، لرسول الله محمد. أيوة محمد، يعجبك محمد؟ قل معي وبإخلاص لا إله إلا الله، لا إله إلا الله. قل لا إله إلا الله. والله إني أريد لك الخلاص من هذا الجسد وأنت تائب. أقسم لك أني لك صادق أمين. بإذن الله أستطيع إخراجك بقوة الله، ولكن أريدك أن تخرج وأنت مسلم كما فعل الجن السابقون وأسلموا وجههم إلى الله. قال الله جل وعلا، نعم، اسمع ماذا قال الله. قل أوحي إلي أنه استمع نفر من الجن فقالوا إنا سمعنا قرآنا عجبا يهدي إلى الرشد فآمنا به ولن نشرك بربنا أحدا. لما سمعوا الجن كلام القرآن كلام الله آمنوا وقالوا لن نشرك بربنا أحدا، وكانوا أباطل الجن من العفاريت والمرض الأقوياء. أنب أنت أيضا إلى الله، فإنك محتاج إليه، فقير إليه، ستحتاج الرب جل وعلا في الدنيا والآخرة. كن ذكيا، كن مؤمنا كي يغفر لك الله ذنوبك ويبدلها كلها حسنات. قل لا إله إلا الله ضابط. قل لا إله إلا الله. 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 سوف أخرج. سبحان الله. قل لا إله إلا الله ضابط. أريد لك الخير وأقسم لك أني لك صادق أمين. نعم، نعم، ماذا؟ نعم، تفكر. سبحان الله، هذا الجن
لا يريد أن يقول لا إله إلا الله بالنفاق، يريد أن يقولها من قلبه. أخي حمزة نعم. أخوك أسلم وتغير سلوكه. يقول أن له أخا أصبح اسمه حمزة فأسلم وتغير سلوكه، أصبح سلوكه طيب. قال لي ابتعد عن هذا الشيء. قال لك ابتعد عن هذا الشاب. نعم. أنت سوف تبتعد بإذن الله طاعة لله، لكن أريدك أن تسلم، أريدك أن تسلم وجهك إلى الله. أسلم وجهك إلى الله. لن يقتلك أحد بإذن الله. الرب جل وعلا مكلف بعمرك ومكلف جل وعلا برزقك، هو الحاضي هو الحافظ. احفظ الله يحفظك ضابط، احفظ الله يحفظك. شوف، لا أريد تعذيبك، اسمع، لا أريد تعذيبك، أنا أتكلم معك باللين. سوف أخرج. ستخرج؟ نعم. أم خلاص لا تريد الإسلام؟ ولن أتي الآن. خلاص ستخرج ولن تعود. وإذا عدت لن أعود. وإذا رأيتك مرة أخرى أن يحكم على نفسك لن أعود. لن تعود. لن أعود. قال الله جل وعلا: ومن عاد فينتقم الله منه، ومن عاد فينتقم الله منه. بسم الله. قل أقسم بالله العظيم. أقسم بالله العظيم العظيم أن أغادر هذا الجسد، أن أغادر هذا الجسد ولن أعود. بسم الله. تحب أن أؤذن لك؟ تحب تسمع الأذان ولا تحب تسمع آية الفاتحة؟ لا أسمع، سوف أغادر لوحدي. إذا لا، ستغادر بدون إسلام، بدون إسلام ضابط. خلاص. قال الله تعالى: لا إكراه في الدين، لكم دينكم ولي دين. لكن اسمع، أعاهدك، اسمع، أعاهدك، لو عدت هذا الجسد مرة أخرى سأنتقم منك انتقاما شديدا. بسم الله. أعوذ بالله من الشيطان. صرف بالله من الفم. صرف. الحمد لله رب العالمين. قال الله جل وعلا: لا إكراه في الدين، ونحن لا نكره شيئا على الإسلام. وما شاهدتم في السلسلات العديدة، هناك من الجن من يسلم، هناك من تتركه على رغبته. إذا لم يرد الإسلام فذاك شأنه، لكن المغزى والغرض الأساسي الخروج من الجسد والشفاء بإذن الله. أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولسائر المسلمين من الجن والإنس. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، واستغفرك وأتوب إليك.